دونك السلام عليكم. تتم الفيديو السابق الدرس ديال لا كونسونطراسيون مولير. وصلنا ليكزيرسيس نيميرو 3. دونك هاد ليكزيرسيس هذا مختلف شويه على التمارين الاخرين، فيه شويه ديال الحاجات مازال ما وصلناش ليهم، ولكن حنا غنفهموهم في هاد الفيديو هذا. دونك نقراو ليكزيرسيس. Les liquides utilisés pour déboucher les canalisations essentiellement constitués de solutions concentrées d'hydroxyde de sodium ou soude sont très corrosifs. Pour éviter les accidents domestiques dus à la confusion de ce liquide avec des boissons, on y ajoute de l'ammoniac d'odeur très désagréable. Donc واحد اللي هنا كيهضروا على واحد لي ليكيد. هاد لي ليكيد فيه واحد لا بارتي ديال ليدروكسيد دو الصوديوم وفيه شويه ديال l'amoniac. Donc le fabricant indique la densité de liquide. Donc la densité de liquide هنا هي 1,20. densité تتكون sans unité. Le pourcentage massique de la soude égale 20%. يعني فهاد الليكيد كاينه 20% ديال لا soude. La masse molaire de soude égale 40 grammes par mol. Le produit corrosif et irritant pour les yeux. Donc هادشي اللي مكتوب في هاد البوتاي ديال هاد الليكيد هذا. Donc première question, quelle est la masse de soude contenue dans un litre de solution? Dans un litre de solution. Donc هنا في لينونسي شنو عطاونا؟ تنشوفوا دائما في التمارين تنقبط لينونسي هما نصف الجواب. دونك عطاونا في لينونسي لا دونسيتي 1,20 وعطاونا لا بورسونتاج ماسيك ديال لا سود. مزيان. دونك شنو الحاجات اللي يمكن ليا نخدم بها لا دونسيتي؟ لا دونسيتي تتخدم الا كان عندي سوليسيون ليكيد. دائما لا دونسيتي عندها علاقه واحده، هي دي ايكال غو اسبيس سور غو او. حنا عندنا لاسبيس هو هاد الليكيد هذا سور غو ديال لو. دونك شنو يمكن ليا نخرج في هاد الريلاسيون هادي؟ شنو يمكن ليا نخرج؟ دي عندي غو دو راه ديجا معروفه ولا تيعطيوها لنا. دونك يمكن ليا نحسب لا ماس فوليميك ديال هاد الليكيد هذا. الا لقيت لا ماس فوليميك ديال الليكيد راه صافي يمكن ليا نلقى لا ماس. دونك لا ماس فوليميك ديال ليسبيس ايغال دي فوا غو او. مزيان. غو او شنو تتساوي؟ معروفه، خصني نكون عارفها من الاعوام اللي فاتوا. دونك غو دو يمكن ليها ندير ليها 1000 كيلوغرام بار متر كوب، ولا 1000 غرام بار لتر، ولا 1 غرام بار سنتيمتر كوب. دونك حنا غنختارو هادي. علاش؟ لان هنا عطاونا 1 لتر. دونك غنختارو هادي. دونك غتعطينا غو اسبيس 1 رومبلاسينا دي ب 1,20 و غو او اون رومبلاسيوها ب 1000 غرام بار لتر. دونك لو ريزولتا فينال alors rho d'espèce égale 1200 grammes par litre. غنحولو هاد 1200 لكيلوغرام غتولي عندنا 1,20 كيلوغرام par litre. دونك كل لتر واحد شنو فيه 1,20 كيلوغرام. Donc 1 litre de solution pèse 1,20 kg. Donc في هاد الليكيد هذا 1 لتر ديالو شحال فيه ديال الكتله ديال لا ماس؟ فيه 1,20 كيلوغرام. ولكن هما شنو سولونا كيل لا ماس دو سود كونتوني دون ان لتر دو سوليسيون. ما سولناش على الليكيد لا ماس ديالو، سولنا على لا ماس ديال لو سود اللي كاينه في الليكيد. شنو عارفين ان بي لو بورسونتاج ماسيك ايغال 20%. شنو معنيت هاد 20%؟ تتعني ان 20% دو سيت ماس اي دو لا سود، يعني 20% ديال هاد الليكيد راه فيه 20% راه هو ديال الليكيد راه فيه لا سود. 20% ديال هاد الليكيد هو لا سود، يعني ماشي كلشي لا سود، غير 20%. مزيان. الا كانت 20% وحنا عندنا شحال عندنا حنايا لا ماس ديال الليكيد كامله هي 1. عندنا لا ماس ديال الليكيد هي 1,20 كيلوغرام. دونك الا ضربناها في البورسونتاج 0, حيت ما نضربوش 20، تنضربو 20 سور 1000 سور 100 تنضربوها. شنو تعطينا 0,240 كيلوغرام ايغال 240 غرام. دونك الا بغيتي تحول
20% ديال 1.20 راه تضربها في 20 وتتقسمها على 100. هي ضربناها هادي في 20، 1.20 ضربناها في 20 وقسمنا على 100، داكشي علاش عطاتنا 0.2. وخرجت لنا النتيجة ديال لا ماس ديال لاسود هي 240 غرام اللي كاينة في هاد 1 لتر ديال هاد الليكيد هذا. دونك هاد التمرين، هاد السؤال هذا الا بغيتي تفهموه مزيان خاصكم تعاودوه. دونك ندوزو للكيسيون نيميرو 2. هذا كيسيون سهل. قالك on déduire la concentration molaire de la soude dans cette solution. Donc la concentration, la relation ديالها معروفة هي C égale 1 sur V. Donc avec N égale la masse sur la masse molaire. Donc هبطو هاد N نعوضوها بلا masse sur la masse molaire. Donc soit C égale، donc عوضو كلشي هنا ممكتوبش لي زيتاب، عوضو كلشي، عوضو لا ماس ديال اللي لقينا قبل، قسموها على لا ماس مولير، قسموها على الفوليوم اللي هو 1 لتر، خرجت ليهم 6 مول باغ لتر. نعاودو هادي. دونك ان عوضوها بلا ماس سور لا ماس مولير، مزيان، و لا ماس ديجا هي هادي، هاهي 240، مزيان، و لا ماس مولير عطاوها لنا في التمرين، هاهي لا ماس مولير، لا ماس مولير ها هي لا ماس مولير دو سود هي 40. دونك عطاونا كلشي، بقات شنو؟ بقات اننا تنعوضو و تنديرو عمليه حسابيه، تخرج لنا 6 مول باغ لتر. مزيان، ندوزو لكيسيون نيميرو 3. كيل لا فورمول دو لامونياك؟ لامونياك معروف، معروف هو NH3. دونك لا فورمول دو لامونياك NH3. دونك هذا سؤال غير زايد. Quel volume ammoniac gazeux a-t-on dissous dans 1 litre de solution? On se placera dans les conditions où le volume molaire égale 24 litres par mol. Donc هذه les conditions تتكون إما 24 إما 22.4. مزيان. دونك هاد الليكيد فيه لا صود ولكن تيزيدو عليه لامونياك. صافي. دونك شحال الفوليوم ديال لامونياك اللي يمكن ليا نزيدوه على 1 لتر دو سوليسيون؟ دونك حنا عارفين ان عطاونا في لي لونسين لا كونسونطراسيون دامونياك هي 8.50 ميليمول باغ لتر، ميليمول. دونك dans 1 litre de solution on dissout 8.5 ميليمول. دونك هنا شنو تعني هاد الكونسونطراسيون؟ تعني كل لتر واحد فيه 8.50 ميليمول ديال هاد لامونياك. دونك الى حولنا هداك الميليمول قسمناه على 1000 باش نحولوه للمول، غتعطينا 8.5 10 à la puissance moins 3 mol de gaz, ce qui correspond à un volume de V égale N fois V. دونك كاينه واحد لا غولاسيون تتقول ان N égale V sur Vm في الدرس ديال لا كونتيتي دو ماتيير لو مول. دونك هنا V égale كوا؟ égale N fois Vm. دونك شحال عندنا لا كونتيتي دو ماتيير هي هادي، جبناها منين؟ جبناها من لا كونسونطراسيون. دونك قبطنا هاد لا كونسونطراسيون حيت هنا هما تيهضروا لنا ديما على 1 لتر. دونك داكشي علاش خدينا هادي نيشان، حولناها غير للمول ياك، وضربناها في ام تيتسمى الفوليوم مولير 24، وخرجت لنا الفوليوم هو 0.204 لتر اللي حولناها للميلي لتر، ضربناها في 1000 خرجت لنا 204 ميلي لتر. Donc l'exercice الاخر، السؤال الاخر 5. Quelle est la précaution doit-on prendre lors de l'utilisation de cette solution? هاد solution هذا راه il est corrosif يعني تيحرق، et irritant pour les yeux. Il faudra donc travailler avec les gants et des lunettes. يعني خصنا نستعملوا les gants et les lunettes باش نخدموا بهذا الليكيد هذا. دونك هذا هو السؤال الاخراني، و تندوزو لدروس اخرى ان شاء الله. السلام عليكم.